هو ال train الاخوان اللي غيجيبكم لهاد البلاصة هذه. كيف كتشوفوا هذا الزرق، هذا الخريطة هذه ديال التلفريك فيها aller وال retour الاخوان. دابا غادي نطلعوا في حالتنا، نهبطوا بحال. ها هي الاخوان، هذه هي البلاصة اللي قلت لكم الدراري، هي وصلتها دابا، وصلني ال train ليها. السلام عليكم الاخوان، كي دايرين؟ بخير؟ كلشي مزيان؟ الناس واحد البلاصة الاخوان اللي واعرة بزاف لعشاق الطبيعة وعشاق الجبال. الاخوان راه جبتكم واحد البلاصة الاخوان في الجبال ديالها كيشبهوا الجبال ديال سويسرا الاخوان. هاد البلاصة الاخوان Vall de Núria، كاينه في الجهة ديال خيرونا الاخوان وقريبه لاندورا، جات في الحدود ما بين فرنسا واسبانيا الاخوان. غادي نخليكم الاخوان مع هاد المناظر الخلابه. تبارك الله تبارك الله تبارك. هذه هي البلاصة الدراري. هنا الاخوان راه مازال الثلج هنايا في هذا الجبل، وكاينه التليفريك هنايا. طلعنا في التليفريك، طلع علينا بشي 60 الاورو باش طلع علينا الاخوان. كيف كتشوفوا الاخوان جربنا التليفريك و transport ديال ال train. المهم قضية خارجه لينا بشي 60 الاورو الواحد، انا واحد دري صاحبي. كيف كتشوفوا الاخوان راه طلعنا في التليفريك حتى هي طلعنا فيها. ها هي التليفريك الاخوان كيف كتشوفوا كاينه لهي، وطلعنا حتى الفوق ورجعنا عاوتاني بنفس ال ticket. ولكن واحد النصيحة نقولها للدراري اللي بغاو، الناس ديال برشلونة اللي بغاو يجيو هاد البلاصة، جيبوا معكم الماكلة ديالكم الاخوان باش ما تحنسروش، حيت هنا ما كاين والو اصلا، كلشي غالي. واخا كاين l'hôtel هنا، كاين l'hôtel اللي بغى يبات، انا نوريكم l'hôtel الاخوان. هنا الدراري كاين l'hôtel ب 40 الاورو واقيلا ولا 50 الاورو الليلة. وهنا عاود الاخوان كاين هاد ال train هذا، وكيف كتشوفوا الاخوان هنا كاين ال train اللي كيجيبك من Ribes de Freser، هاد ال parada الاخوان، واحد ال parada R3، ال train R3 كيجيبك من برشلونة سانس ولا Arc de Triomphe، كيجيبك حتى ل Ribes de Freser، وتما كتهبط وكتبدل وكتشد train اخر عاوتاني الاخوان غادي يجيبك لهاد البلاصة هذه. كيف كتشوفوا هاد البلاصة الاخوان اللي كاينه في الجهة ديال خيرونا، جات ما بين الحدود ما بين فرنسا واسبانيا، وقريبه للحدود عاوتاني ديال اندورا الاخوان. راه فيها واحد الطبيعة يا سلام، فيها البحيرة، والناس الاخوان خدموا بلادهم الصراحة تقال. غير هاد التليفريكا الاخوان اللي كاينه لهيه، انا نوريكم تشوفوها. غير هاد التليفريكا الاخوان ها هي، غادي نزومي عليكم تشوفوها، ها هي كطلعوا التليفريكا الاخوان، كطلعوا حتى الفوق وتبدلوا الجو عاوتاني الفوق وترجعوا عاوتاني بنفس ال ticket، يعني نفس ال ticket باش كطلعوا الدراري. وهنا الاخوان ما نعرفش واش مسموح la tente هنايا، حيت هاد البلاصة هادي تصلح la tente، تجيب la tente تبات في هاد الطبيعة هادي مع الصيف دابا سخون الحال، الجو هنا الاخوان يا سلام. وكاينين هنا الاخوان الفلوكات ديال الكرا، راه كاينين هنا في هاد البلاصة هادي، هنا فين كاينين الفلوكات ديال الكرا. اصلا اليوم الاثنين الدنيا خاوية شوية، هنا هاد البلاصة بزاف كتعمر في السبت والحد. وهنا عاود خلاص راه كاين l'hôtel، كلشي كاين هنايا. ولكن النصيحة اللي غنصح بها الدراري، يعني الناس اللي بغاو يجيو لهنايا، تجيب الصباح بكري، تخرج من برشلونة بكري مع 8، تجي في R3 يحطك في هاد ال parada اللي قلت لكم قبل، من بعد تبدل. هاد البلاصة سميتها Vall de Núria، Vall de Núria الاخوان. الجبال ديالها كيف كتشوفوا كيشبهوا الجبال ديال سويسرا والنمسا. هادشي اللي كاين الاخوان في هاد ال vlog هذا كيف كتشوفوا، نتمنى يعجبكم. هذه هي الطبيعة الخلابة الإخوان. هنايا دايرين هاد ال panneau، ما نعرفش باش سميتو، الأكثرية كيكتبوه بالكاتالان، حيت هنا الأكثرية كيهضروا بالكاتالان بزاف. وهنا الإخوان كاين لوطيل لهيه، كاين القهوة تما، كاين كلشي تما. وهادشي اللي كاين الدراري في هاد البلاصة هادي. وهادشي اللي كاين الدراري، نتمنى يعجبكم هذا ال vlog هذا ان شاء الله. وما تنساوش انا الاخوان واحد ال like للفيديو، كتبوا لينا التعليق لتحت ان شاء الله. واللي بغى يجي لهاد البلاصة الاخوان يخلي لي في التعليق، انا نحط لكم ubication ديال هاد البلاصة كيف كتشوفوا. تهلاو الاخوان، adiós.